ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. في فيديو النهاردة هنشرح ازاي نغير خلفية سطح المكتب. بكل بساطة وانت على سطح المكتب هتدوس كليك يمين وتختار كلمة بيرسوناليز. هتظهر لك الشاشة دي. بكل بساطة المنطقة الاولى بيقولك الباك جراوند عايز تختارها ايه. عندك ثلاث حاجات. الحاجة الاولى انت تختارها صورة واحدة ما تتغيرش، تختارها من هنا او تختارها من البراوز تروح للمكان اللي انت عايزه، او حاجة تانية تختار ان هو يكون color لون انت تختاره من هنا، او لو عندك لون معين بالكود وعايز تضيفه تختار الاختيار ده وتدوس مور وتكتب هنا الكود بتاع اللون. دي الشيء التاني. الحاجة التالتة ان انت تختار سلايد شو او اكتر من خلفية بتتبدل وتتغير حسب ما انت عايز. طيب في بداية الامر انت لازم تجمع شوية صور في ملف عندك في الكمبيوتر وتحفظ المسار بتاعه. على سبيل المثال ان انت جمعت كم صورة وعايز تختار الملف، تيجي هنا عند كلمة براوز وتروح عند الملف اللي انت اخترته. في حالتي انا اخترت الملف اللي هو بي جي، بدوس عليه كده كليك واحدة وبدوس choose this folder. هو كل فترة هيبدل صورة من الملف اللي انت اخترته. طيب هيبدل على اي اساس؟ ومن هنا بتغير التوقيت، دقيقة، 10 دقايق، ممكن يوم، زي ما انت عايز. وفي حاجة انا هشرحها هنا دلوقتي مش كل الناس بتعرفها وبتتلخبط فيها دايما. في صور بيبقى مقاسها الطول على الارتفاع 10x6 او 9x6، ولما بتيجي تختارها ان هي تكون الباك جراوند للسطح المكتب بيكون في زي كروب من الجناب او من فوق بسبب عدم توافق حجم الصورة مع حجم الشاشة. فبكل بساطة السر في الموضوع ده ان انت بتختار هنا الشوز افيت، تختاره فيل. هو ده السر بكل بساطة. فيل هنا بيعمل ايه؟ بيعمل زي اعادة تظبيط حجم الصورة عشان تكون متناسقة مع الشاشة بتاعتك حتى لو كانت هي اصغر او اكبر من حجم الصورة. بكل بساطة زي ما احنا شايفين هنا الصورة عندي هي واخدة كل الاطار، مع ان انا عندي شاشتين. كل شاشة مقاسات مختلفة تماما. فلما باجي بعمل كده next display background بتتغير عادي جدا، ولما بدوس مرة تانية بتغير لي الصورة اللي في الشاشة التانية. مش هتظهر دلوقتي عندكم، لكن لما ادوس مرة تانية هتظهر عندنا هنا في الشاشة وكل امورنا تمام. ده كان بكل بساطة ازاي تغير خلفية سطح المكتب. اتمنى يكون درس بسيط ومفيد. نلتقي في فيديو جديد وسلام. Yeah, everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in.